السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبداو لا بارتي 2 على بركة الله. عندنا لو ريسيبروك دو تيوريم دو بيتاغور، مقارنة فيثاغورس العكسية. نشوفو دابا مقارنة فيثاغورس العكسية. فيما سبق لا بارتي 1 شفنا مقارنة فيثاغورس المباشرة. في الاخير ديال لا بارتي 2 غادي نشوفو الفرق، لا ديفيرونس بين مقارنة فيثاغورس العكسية ومقارنة فيثاغورس المباشرة اللي درنا في لا بارتي 1. متفقين؟ تشوفوا مقارنة فيثاغورس العكسية. ملي تسمع مقارنة فيثاغورس العكسية ديما يطيح لك في بالك عندنا لو رابور. خصنا نثبتو دائما لو رابور ديال، مثلا هنايا ما عارفينش هنايا شكون هو الضلع. هنايا ليبوتينيوس غناخدو الضلع الاكبر. عندنا هنايا الضلع الاكبر، لاحظوا عندنا الضلع الاكبر هنا. هنا لو بلي grand côté اي بيس. هنا الضلع كيبان لينا اكبر هو بيس. فاش كنحددو الضلع الاكبر كنعتبروه هو ليبوتينيوس، كنعتبروه هو الوتر ليبوتينيوس. تابعوا معايا لاش كنحتاجو هادشي. هاد الضلع الاكبر اش كنحددو باش نبنيو عليه لو غابور. دابا غنقولو بلي بي سي كاري. شفنا هاد لو غابور في لا بارتي 1. دابا العكس ديالو خاصو يكون كيساوي لينا ا بي كاري زائد ا سي كاري. ا بي كاري، ا بي كاري زائد ا سي كاري زائد ا سي كاري. المهم مباراة فيثاغورس بخلاصة مبنية خاص هاد ليبوتينيوس الوتر ليبوتينيوس يساوي ليا شنو؟ يساوي ليا هاد ا بي او كاري هاد الضلع زائد ا سي او كاري زائد هاد الضلع. ما نحفظوش لي ليتر، خاصنا نفهمو الكونسيبت، خاصنا نفهمو لا بروبريتي. خاص نحسبو هادي مثلا لقيناها كتساوي 49، خاص هادي زائد هادي حتى هي مثلا تساوي لينا 49. الا كانت سي او كار كتساوي لنا 49 خاص هادي تساوي لنا 49. عاد كنهضروا على كنثبتوا بان هذا المثلث قائم الزاويه. هادشي كامل علاش كنديروه باش كنثبتوا مقارنه فيثاغورس العكسيه. كنثبتوا بها باللي المثلث قائم الزاويه. هنا شكون كيتعاود لنا؟ ا سي او كاري ا بي او كاري، وهذا واتر بي سي او كاري، يعني غيكون قائم الزاويه في ا. كنقولوا دونك d'après le réciproque du théorème de Pythagore on conclut que le triangle هذا المثلث le triangle ABC اي مالو اي ريكتانجل قائم الزاويه فين؟ اون ا. اي ريكتانجل اون ا. المهم هذه الخلاصه اللي بغينا نوصلوا ليها. بغينا نثبتوا باللي المثلث ريكتانجل اون ا. في الحاله اللي كتخرج لينا ما كاينش تساوي هنايا، مثلا هنا 49 بي سي كاري حسبناه لقينا 49 وجمعنا ا بي او كاري زائد ا سي او كاري خرجت لينا مثلا 47. هنا ما نقولش هنا لو ريكتانجل ا بي سي ني با ريكتانجل. هنا الا ما خرجش لينا هضروا الرابور كيساوي هذا الرابور، ما كنهضروش على هنايا على زاويه قائمه. كتكون الزاويه هنا غير قائمه، مثلث غير قائم الزاويه. متفقين؟ غنشوف واحد ليكزامبل باش نثبتوا المعرفه ديالنا.
اكزامبل. مثلا عندنا سوا، انا غيرت لكم اسماء باش ماشي نبقاو نخدمو ديما ب ا بي سي، غنخدمو بمثلث ان ك بي. ان تريونغل، ان تريونغل تيل كو عندنا كابي. طلع كابي شحال كيساوي لينا؟ كيساوي لنا 13. والضلع ان كا كيساوي لينا 12. والضلع ان بي كيساوي لينا 5. مزيان. هنا شكون لو كوتي اللي كيبان لينا كبير؟ بطبيعة الحال كابي 13، هذا 12، هذا 5، يعني الضلع كبير هو 13. الوغ كنقولوا كناخدو لو كوتي اكبر كوتي. شنو كيبان لينا اكبر كوتي؟ علاش كناخدو اكبر كوتي؟ باش نحددو هنا ليبوتينوس، يعني هذا كنعتبروه هو ليبوتينوس. متفقين؟ هذا كنعتبروه هو ليبوتينوس. ديما في التمرين حدد ليبوتينوس، هو الاولاني في التمرين. ليبوتينوس اشنو كنمشيو نكتبوا على ليبوتينوس؟ كنقولوا اون لو كوتي، لو كوتي le plus grand ولا le plus long، le plus grand. فينا هو لو كوتي le plus grand اي كابي. طلع كابي. فاهمين؟ هو ليبوتينوس الوتر. مزيان. ملي حددنا الوتر غنقولوا دونك اذا دونك كابي. نرفعو او كاري باش نحسبو. عندي كابي شحال كتساوي 13، يعني 13 او كاري. و 13 او كاري شحال كتساوي ليها؟ هي 169. مزيان. لقينا كابي او كاري 169. دابا نمشيو نشوفو هاد لو رابور واش كيساوي 169. غنديرو اي باش تحققوا من لو رابور. غنديرو ان كا او كاري، ان كا او كاري بلس ان بي او كاري. وغنعوضو دابا، غنعوض ان كا بالقيمه ديالها هي 12 او كاري زائد ان بي شحال كتساوي؟ هي 5. نعوضها ب5 فوق او كاري. 12 او كاري هي 144، و5 او كاري بطبيعة الحال هي 25. 144 زائد 25 هي 169. شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا بلي كابي او كاري ليبوتينوس كيساوي لينا المجموع ديال الاضلاع اللي بقاو، ان كا او كاري زائد ان بي او كاري. حيت هنا عطانا 169، هنا لو رابور عطانا 169. لي رابور عطاونا سونتيغو متساوي. الوغ مادام هنا بيناتهم كاين تساوي، غنقولو الوغ دابخي. غنذكرو ضروري في التمرين تذكر ليا بلا راك خدام يعني بمبرهنات فيثاغورس العكسيه. دابخي لو ريسيبروك du théorème de Pythagore on conclut que بدا نسينا هنا مدرناش واحد القضيه. غنبينو بلي الوغ هنايا ملي عندنا كابي، لاحظوا كابي او كاري كتساوي لينا ان كا او كاري زائد ان بي او كاري 169. منها كنديرو هاد العباره بالعربيه هي حسب مبرهنات بيثاغور. حسب مبرهنات فيثاغورس العكسيه نستنتج on conclut que le triangle
لو تريونغل NKP كنديرو سميت تريونغل المثلث لو تريونغل اي ريكتونغل قائم الزاوية اي ريكتونغل فين شنو كيتعاود لينا هنايا لاحظوا هادو اللي كيتعاود لنا ان الوغ ريكتونغل غيكون اون ان هذا هو الاستنتاج اللي بغينا نوصلوا ليه. دابا بهاد الطريقه ثبتنا بلا لو تريونغل ان كابي راه قائم الزاويه. اذا بالعربيه اذا المثلث ان كابي قائم الزاويه في ان. هذه d'après le réciproque de théorème de Pythagore on conclut. نقول حسب مبرهنات فيثاغورس العكسية نستنتج كنقولوا إذا المثلث ان كابي قائم الزاوية في ان بالنسبة للي تيقراو الرياضيات بالعربية. متفقين؟ دابا شوفوا ان اوتر اكزامبل. شوفوا اكزامبل 2. مثلا عندنا ان كابي est un triangle tel que عندنا كابي لي دوني كابي كيساوي لنا 10 وعندنا ان كا كتساوي لينا 3 وعندي ان بي مثلا كتساوي 8. اذا غنقولوا اول حاجه غنحددوا اكبر كوطي. فين هو انا اكبر ضلع؟ هو 10. الوغ هذا نعتبروه بحال قلتي هو ليبوتينيوس متفقين؟ هو الوتر بالعربيه الوتر بالنسبه اللي تيقراو بالعربيه. غنقولوا اون اول حاجه غنقولوا اون لو كوتي le côté le plus grand est KB. هنا بغينا نشوفوا واش هاد لو تريونغل واش قائم الزاويه. هادشي علاش كنديروا مبرهنات فيثاغورس العكسيه. متفقين؟ دونك غنمشي نجيبو لو رابور. الوغ هي نديرو كابي أس 2 شا كتساوينا هي 10 أس 2. 10 أس 2 هي 100. غادي نمشيو نشوفو نجمعو ان كا نفس الطريقة زائد ان بي. ان كا منساوش او كاري زائد ان بي او كاري. راه كاين هنا تينسى او كاري ولا تيجي حتى لهنايا مثلا ان كا وتيعوضها ب3 ويدير زائد 8. غلطتي هنا الشريف هنا لا درتي خطأ كبير. ما تنساش او كاري. 3 أس 2 هي 9. 8 أس 2 64. متفقين؟ هنايا غنديرو 64 زائد 9 هي 73. لاحظوا هنايا كاينه اختلاف. الوغ شنو ممكن نقول؟ غنقولو كابي او كاري مختلف. كاين هنا اختلاف ديفيرون على ان كا أس 2 زائد ان بي أس 2. هنا ما كنهضروش على زاويه قائمه. هنا ما كنهضروش على زاويه قائمه خاصها تكون تساوي. مادام هنا عندي 100 وهنا عندي 73 فما كاينش تساوي. خاص تكون مثلا 100 حتى هنايا 100. ما كاين ماشي تساوي بين لي رابور. ما كاينش مبرهنات فيثاغورس العكسيه. الوغ غنقولوا لو تريونغل on conclut que le triangle NKB n'est pas rectangle. متفقين؟
دابا غادي نشوفو دولة الاستنتاج ديالنا. ماشي ريكتونغل. علاش؟ حيت ما توفرش لينا هاد الشرط. شرط واحد اللي كاين باش نثبتو باللي المثلث قائم الزاويه هو خاص هاد لي رابور يتساووا. مادام ما تساووش ما كاينش ني با ريكتونغل، غير قائم الزاويه. غادي نشوفوا لا ديفيرونس دابا، الفرق بين مبرهنة طالس مباشرة، مبرهنة طالس المباشرة اللي شلنا في لابارتي ومبرهنة باردون فيتاغورس طالس. بقات ليا طالس فراسي. فيتاغورس، مبرهنة فيتاغورس العكسية. فرق بين مبرهنة فيتاغورس المباشرة ومبرهنة فيتاغورس العكسية. مبرهنة فيتاغورس المباشرة قلنا شنو هو الكونسيبت ديالها؟ مبرهنة فيتاغورس المباشرة من خلالها كيكون عندنا كيعطونا في المعطيات باللي المثلث قائم الزاوية. مثلا A B C راه قائم الزاوية، وهذا هو الوتر لي بوتينيوس. مزيان. وحنا كنمشيو نحسبو شي ضلع ما عندناش. كيكون عندنا مثلا هذا 5 وهذا 3 وهذا الضلع ما عندناش. عن طريق هاد لو غابور بي سي او كاري كيساوي ا بي او كاري زائد ا سي او كاري، كنمشيو كنحسبو الضلع اللي ما عندناش اللي هو ا سي. كنلقاو يعني مبرهنة فيتاغورس المباشرة هي وسيلة باش كنحسبو شي ضلع ناقص عندنا ما عارفينش الطول ديالو. اما مبرهنة فيتاغورس العكسية فالهدف ديالها هي تثبت لينا عطاونا مثلث مثلا ا بي سي وقال لنا تثبتو بلا راه ريكتونغل، بلا راه قائم الزاويه. اشنو كنديرو؟ كنمشيو مثلا عاطينا الاطوال هنا، عاطينا 10 مثلا، عاطينا هنا 5، عاطينا هنا 6. كنمشيو اطول ضلع مثلا، اطول ضلع عندي هو بي سي او كاري. كنحسبو مثلا عندي هنا كيما حسبنا عندي 100، وهادو الا جمعنا وكنجمعو هاد لي رابور ا بي او كاري بلس ا سي او كاري. كنشوف كنعوضو مثلا عندي ا بي او كاري هو 6 أس 2، وعندي ا سي هو 5 أس 2، يعني 36 زائد 25 عندي 50 11 61. هنا كاين اختلاف، يعني من هنا كنقول باللي بي سي او كاري كيختلف ليا على ا بي او كاري زائد ا سي او كاري. الوغ هنا شنو كيتبين باللي ما عندناش هنا زاويه قائمه. الوغ بخلاصه القول مبرهنة فيتاغورس العكسيه تنخدموها باش نبينوا باللي المثلث قائم الزاويه ولا لا. اما مبرهنة فيتاغورس المباشره كنخدموا بها باش نحسبوا شي ضلع ناقص عندنا ما عارفينش الطول ديالو. ببساطه كنتمنى تكونوا فهمتوا لا بارتي 2. نتلاقاو في لي فيديو الجايين اللي خاصين بالتمارين. ضروري راه ما تشوفش الدرس وما تخدمش التمارين بحال كتخوي الماء في الرمله. نتمنى نتلاقاو في لا فيديو الجاي. الى اللقاء.